الحمد لله، بسم الله. توتوريال جديد مع ديالك tuto.com. بالنسبة للتوتوريال غادي نحاولو نصاوبو ان ديبليون 3 فولي ريكتو فيرسو كيما عندنا في وسط لو ريزولتا فينال. بالنسبة لي زيتاب ديال التوتوريال غتكون ديفيزي اون 3 بارتي. بالنسبة لا بروميير بارتي فقط غنديرو لا ديفيزيون ديال لا باج اون 3 فولي، وكذلك غادي نابليكيو اون كولور داريير بلون. بالنسبة لا دوزيام بارتي ديال التوتوريال غادي نديرو لا كرياسيون ديال لو ريكتو بما هاد لا باج ديال ديبليون، وبالنسبة la troisième partie غادي نصاوبو لو فيرسو بما الانتيريور ديال ديبليون. كريزولتا فينال غادي يكون بإذن الله بهذا الشكل. هنا غادي نافيشي لو ريزولتا اون فيرسيون بي دي اف. عندنا لا باج 1 اللي هي لو ريكتو ديال ديبليون غتكون بهذا الشكل، وندوز لا باج 2 اللي هي لو فيرسو بما الانتيريور ديال ديبليون غتكون بهذا الشكل. فندير ريدوير غادي نبداو ايتاب باغ ايتاب. كذلك ريدوير في هذا المكان غادي نلونسي اللوجيسيال اللي هو مايكروسوفت بوبليشر 2013. عندنا هاد لا زون اللي عندها الاسم ديال لو باك ستيج، فديريكتومون غادي نمشي لوبسيون اللي هي A4 فيرج ومن بعد بيزاج. فقط ان كليك وعندي اللونسمون ديال لا كومبوزيسيون. اون ريمارك بار ديفو، مايكروسوفت بوبليشر تي ابليكي اون مارش في هذا المكان. لانتيري ديال هاد لا مارش بحال قلتو اون زون دو سيكوريتي، بمعنى ما نكتبش لو تكست في هذا المكان باش ما نوقعش في من بعد مثلا في دي بروبليم ديال لامبريسيون. مثلا ما نكتبش لو تيتر لاصق في هذا المكان او لو باراغراف في هذا المكان، غير باش من بعد مثلا من امبريمي ما يتقطعش الديبي ديال لو تكست ولا لو ديبي ديال الباراغراف. فبالنسبه لهاد لا مارش اللي ابليكاها مايكروسوفت بوبليشر بار ديفو بانت لي كبيره بزاف، غادي نموديفيها بمعنى غادي نصغر هاد لا مارش اللي كاين هنايا. باش نوصل لو ريزولتا غادي نمشيو لونغلي اللي هو كرياسيون دو باج، ومن بعد في لو جروب اللي هو ميزون باج عندنا لو بوطون مارش. وين ريمارك بار ديفو مايكروسوفت بوبليشر تي ابليكي لا مارش اللي هي 1 سنتيمتر فيرغول 7 كيما عندنا ليكزومبل في هذا المكان. فانا غادي نصغر من هذه القيمه اللي عندنا هنايا، فغادي نمشي لوبسيون اللي هي مارش بيرسوناليزي، وفي لونغلي روبير دو مارش فقط عندي هنايا مثلا 1.27 وغادي نفضل تكون عندي 0 سنتيمتر فيرغول 52. كذلك هنايا نفس القيمه بحال هكا فيهم كاملين من جميع الاتجاهات. اوكي في هذا المكان ولاحظوا لا مارش تتولي بهذا الشكل. او ميم طون وصلت هاد لو ريزولتا، غادي نرجع لو ريزولتا فينال. بغيت نديفيزي لا باج اون 3 فولي كيما عندنا في لو ريزولتا فينال في هذا المكان. باش نوصل هاد لو ريزولتا فغادي نمشيو دائما في لونغلي اللي هو كرياسيون دو باج، لو جروب ميزون باج، ومن بعد نفس لوبسيون عندنا هنايا مارش بيرسوناليزي، ومن بعد ندخل لونغلي اللي هو روبير ايغري. فعندنا اون اوبسيون روبير دو كولون هنايا واحد، غادي ندير 3 كولون ولاحظوا الريزولتا عندنا في هذا المكان. اون اوتر اوبسيون مثلا عندنا روبير دو لين، يمكننا بعض الاحيان نخدموا بدي لين كذلك. بالنسبه لو كا ديالنا في وسط لو توتوريال ما غاديش نحتاج يكون عندي روبير دو لين. اسباسمون 0.2 غادي نعطي ليكزومبل، غادي نخليه بار ديفو تماك وندير اوكي. بالنسبه لهاد ليسباسمون هو هاد ليسباس هنا ملاحظه، لاحظوا فين كاين الكورسور، غادي نزومي هنايا. لاحظوا هاد ليسباس هو ليسباسمون هنايا بار ديفو يتيكال 0.2. اون ريمارك مثلا درت ان زوم بحال هكا وبغيت نرجع لافيشاج كيما كان في وسط مايكروسوفت بوبليشر، فتنمشيو لونغلي اللي هو افيشاج، ومن بعد عندنا لو جروب زوم، ومن بعد فقط كليك على لو بوطون اللي هو باج اونتيير. ريزولتا عندنا لافيشاج يبان بهذا الشكل. فوصلت هاد لو ريزولتا غادي نابليكي اون كولور داريير بلون، غادي نرجع دائما غير في هاد المكان وغادي نابليكي اون كولور داريير بلون كيما عندنا في وسط لو ريزولتا فينال. فندير ريدوير وغادي نمشي لونغلي اللي هو كرياسيون دو باج، لو جروب اريير بلون دو باج، وعندنا لوبسيون او لو بوطون اريير بلون. فقط ان كليك وندير لو شوا ديال هاد لا كولور اللي عندي في هاد المكان. فهنايا تابليكات اون كولور داريير بلون. En même temps غادي نكري une deuxième page اللي غادي تكون لو فيرسو بما الانتيريور ديال الديبليون. فغندير بوطون دروا في هاد لا زون او في هاد لا باج 1 كيما كاتبين في لانفو بول، ومن بعد انسيري اون باج. عندنا دي زوبسيون ابري لا باج اون كور غادي نخليها كوشي، ومن بعد انسيري دي باج فيرج، كريي اون زون دو تكست سور شاك باج. لا دوبليكي تو لي زوبجي. ملاحظه ما عنديش، عندي فقط لاريير بلون زائد لي 3 فولي. غادي نحتفظ بلا بروميير اوبسيون انسيري دي باج فيرج. اوكي هنا سي بون جاب اون نوفيل باج بلي 3 فولي ولكن ما ابليكاش لا كولور، ماشي مشكل. نفس لي زيتاب اريير بلون وغندير لو شوا ديال لا كولور اللي عندي في هذا المكان. او ميم طون مثلا بغيت نعطي اسماء لهاد لي باج، لاحظوا لا رجعت لا فيرسيون بي دي اف هنايا. مثلا الا جيت في لا باج 1 عندها لو نون ديال ريكتو، غادي ندوز لا باج 2 لاحظوا هنايا الفيرسو. فكذلك بعض الاحيان ملي تنخدموا في مايكروسوفت بوبليشر من الاحسن لي باج نعطيهم بعض الاسماء. فباش نوصل لهاد النتيجه بوطون دروا في لا باج 1
رونومي، ومن بعد مثلا نعطيها الاسم ديال ريكتو اوكي بلو كلافي او كليك على اوكي بلو بوطون. ومن بعد باج 2 نفس المثال بوطون دروا رونومي، ومن بعد نعطيها فيرسو بحال هكا اونتري بلو كلافي. كريزولتا فينال وصلت هاد ليطاب. فغادي نرجع لو ريزولتا فينال هنايا. فبالنسبه لا بروميير فيديو كما قلت فقط درنا لا ديفيزيون ديال لا باج اون 3 فولي زائد ابليكينا لا كولور كوم اريير بلون. بالنسبه لا دوزيام فيديو بإذن الله غادي نصاوبو لو ريكتو ديال ديبليون بمعنى هاد لا باج اللي عندنا في هاد المكان.